अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, हम आपको अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। आज की इस वीडियो में हम इंशाअल्लाह बदख्वाबी, बेचैनी और नींद न आने की दुआ को पढ़ना सीखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा रब्बस समावातिस सब'i اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأرضين وما أضلت ورب الأرضين اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأرضين وما أقلت ورب الشياطين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كل جارا من شر خلقك وما أضلت كل جارا من شر خلقك اللهم رب السماوات السبع وما أضلت ورب الأرضين وما أقلت ورب الشياطين وما أضلت كل جارا من شر خلقك كلهم جميعا أن يفرط علي أحد أو أن يطغى كلهم جميعا أن يفرط علي أحد أو أن يطغى عز جارك وجل ثناؤك عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك لا إله إلا أنت ولا إله غيرك لا إله إلا أنت كلهم جميعا أن يفرط علي أحد أو أن يطغى عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك لا إله إلا أنت